السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معكم شيماء. النهاردة بإذن الله إن شاء الله هنعمل الزنجبيل بطريقته الصحيحة علشان يعالج دور البرد. دور البرد طبعا من الحاجات اللي هو لو بنودع الشتاء بنودع الصيف، في الشتاء في الصيف بيجي في اي وقت وملهوش اي اسباب. تمام. طيب الزنجبيل من الحاجات الحلوة جدا والمفيدة جدا لده. قبل ما ندخل على الفيديو ونشوف النهارده وصفتنا، ما تنسونيش بقى باللايك وشير الفيديو. الناس اللي داخله جديد على القناه يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان اي جديد بنزله يوصلكم على طول. الزنجبيل هناخد معلقه كبيره من الزنجبيل. الزنجبيل من المشروبات القويه جدا لعلاج ادوار البرد، علاج الاحتقان، علاج التهاب الحلق، علاج او بيستخدم كموسع للشعب الهوائيه. الزنجبيل من الحاجات الحلوه جدا لكل ده، من المشروبات القويه جدا والمفروض تهتموا بيها هو الزنجبيل. هقول لكم حالا دلوقتي هنشربه امتى والوقت المناسب لده. اول حاجه كده انا نزلت بمعلقه كبيره من الزنجبيل، هنزل عليه بميه مغليه وببتدي اقلبه كويس جدا بالشكل ده. طبعا الزنجبيل او مشروب الزنجبيل زي ما قلت بيساهم بشكل فعال لعلاج ادوار البرد، بيستخدموه دايما في ادوار البرد. يمكن احسن كتير من اي ادوية. الناس ما بتحبش تاخد ادوية كتير، فهنا ناخد بقى او نستبدله بالمشروبات الحلوة دي. الزنجبيل حلو جدا لانه زي ما قلت بيساهم بشكل فعال لعلاج دور البرد، وكمان حلو جدا لعلاج الشعب الهوائية. طيب هنبتدي ننزل بمعلقة كبيرة على الكوباية دي من عسل الابيض. تمام، مش هنحليه بسكر علشان تاخدي الفايدة بتاعته صح. وهنرجع نقلبه كويس جدا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. يفضل بقى الكوباية دي تاخديها على الريق، حلوة جدا جدا، هتفتح الشعب الهوائية وهتبتدي تعالج بقى دور البرد. طيب امتى بقى ناخد؟ زي ما قلت هو انسب وقت بيبقى على الريق. امتى تاني؟ المفروض بتاخد من كوباية ل3 كوبايات على حسب يعني تناولك او على حسب ما انت يعني رغبتك فيه. تمام، لان في ناس ما بتحبش المشروبات السخنة. لو من الناس دي يبقى مرة واحدة في اليوم كفاية. تمام. انما لو حابب اكتر من كده ليك لغاية 3 فناجين في اليوم. تمام. اقوى وقت علشان تاخد الفايدة صح على الريق وبالليل، فيستحسن ان احنا ناخد واحدة على الريق وواحدة بالليل احنا وداخلين ننام. حلوة جدا جدا، ان شاء الله هتعالج دور البرد. يا رب يكون الفيديو خفيف عليكم ويكون فيه افاده ليكم. ما تنسونيش بقى باللايك وشير الفيديو. الناس اللي داخله جديد على القناه يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان اي جديد بنزله يوصلكم على طول. واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.